السلام عليكم ورحمة الله. في هاد لا فيديو غنشوفو ديفلوبمون اللي كيتسمى باللغة العربية النشر. دونك شنو كنقصدو بديفلوبمون ولا ديفلوبي؟ ديفلوبي سي ترانسفورمي ان برودوي او ان سوم او ان ديفيرونس. النشر هو تحويل واحد الجزء إلى مجموع أو فرق. سيتادير غادي يكونوا عندنا مثلا دي زيكسبريسيون بحال هادو 2 facteur x plus 1, x moins 2 facteur 3 et x moins 2 entre parenthèses facteur y moins 5. غادي نرجعوهم لي زيكسبريسيون بحال هادو. دونك هاد لي زيكسبريسيون اللي كانوا عندنا في الاول كيتكتبوا على شكل جداء، رجعناهم لي زيكسبريسيون كيتكتبوا على شكل مجموع او فرق. الطريقه باش غنحولوا هاد الجداء الى مجموع او فرق وغنخدموا une seule règle اللي هي la règle simple de la distributivité اللي هي k fois entre parenthèses a plus ou moins b est égal k fois a plus ou moins k fois b. يعني غنديروا التوزيعيه لهاد لو كوفيسيون k واحد المره مع a واحد المره مع b. غنكملوا التوزيعيه بالنسبه للاعداد ولا لي بارتي نيميريك، غادي نرجعوا نديروا التوزيعيه بالنسبه للسين. هاد لوبيراسيون يعني الانتقال من واحد الجزء الى مجموع او فرق كتسمى développement. Donc هادشي اللي غنشوفو في هاد لا سيكونس. Alors on commence par la première expression a est égal 2 facteur x plus 1. باش نديرو développement نخدمو une seule règle اللي هي la règle simple de la distributivité اللي هي k fois entre parenthèses a plus ou moins b est égal k fois a plus ou moins k fois b. في هاد الحالة في l'expression a عندنا k c'est 2 A c'est X et B c'est 1. الطريقة اللي غنعتمدوا عليها باش نديرو ديفلوبمون هو غنخدموه عبر مرحلتين. المرحلة الأولى غنديرو لا ديستريبيوتيفيتي أو نيفو دي بارتي نيميريك، يعني غنديرو التوزيعية بالنسبة للأرقام أو الأعداد بدون إشارات. بعد ذلك غنديرو التوزيعية أو النشر بالنسبة للإشارات، سيتادير لا ديستريبيوتيفيتي أو نيفو دي سين. فوالا دونك اون كومونس. غنضربو المرة الأولى 2 في إكس، بعد ذلك 2 في 1. دونك قلنا 2 فوا x puis 2 فوا 1. إلا كتلاحظوا هنايا خليت واحد ليسباس في الوسط وفي البداية. السبب لأن مازال ما درناش لا ديستريبيوتيفيتي او نيفو دي سين، مازال ما درناش النشر ولا التوزيعية بالنسبة للإشارات. دابا غنمشيو عند التوزيعية بالنسبة للإشارات. دونك لو سين ديال جوج ما عندهاش لو سين ولكن كاين في لو بروميير تيرم سيتادير عندها لو سين بلس. لو سين دو اكس ما عندوش لو سين سيتادير عنده لو سين بلس. الاشاره ديال عدد نسبي كتكون قبل منه ماشي موراه. اكس غنشوفو قبل منه ما كاينش، يعني عنده زائد لانه كاين في لو بروميير تيرم. نفس الشيء بالنسبه للاثنان، وزائد مع زائد زائد. هادشي شفناه في لي نومبر غولاتيف، فوقاش كنضرب اشارتين مختلفتين كتكون لو سين موان. الا كنضربوا اشارتين بحال بحال يعني بلس افيك بلس ولا موان افيك موان غنديروا بلس، الا كانوا ديفيرون غنديروا موان. فوالا دابا غنمشيو عند الاشاره ديال الاثنان مع الاشاره ديال واحد. اثنان عندها بلس، واحد عندها بلس، بلس افيك بلس سي بلس. فوالا بوي ايكال هاد الزائد اللي كان في لو بروميير تيرم نقدر نحيدوه. دونك غيبقى لينا 2 فوا اكس سي 2 اكس بلس 2 fois 1 c'est 2. Voilà, donc c'est terminé pour l'expression A. هنايا ما غادي نزيدو ولا شيء لأن 2 x النوعية ديالو ديال x و 2 النوعية ديالو ديال الأعداد. ما نقدرش نكتبو 4 x وما نقدرش نكتبو 4. غادي نوقفو في هاد ليتاب. L'expression B est égale 3 facteur y moins 2. بنفس الطريقة السابقة غنديرو لا ديستريبيوتيفيتي au niveau des nombres puis la distributivité au niveau des signes. Voilà, donc غنضربو 3 fois y puis 3 fois 2. Donc 3 fois y puis 3 fois 2. دابا غنمشيو نديرو لا ديستريبيوتيفيتي au niveau des signes، توزيعية بالنسبة للإشارات. 3 عندها الإشارة زائد، y عنده الإشارة زائد، زائد مع زائد سي بلس. 3 عندها لو سين بلس، جوج عندها لو سين موان، بلس افيك موان سي موان لانهم اشارتين مختلفتين. ايكال دونك هاد الزائد غادي نحيدوه، غتبقى لنا 3 في ايكغيك اللي هو 3 ايكغيك، غنحيدو هذيك العلامه ديال في موان 3 فوا 2 سي 6. اي فوالا سي تيرميني بور ليكسبرسيون بي. نفس الملاحظه السابقه ما غاديش نزيدو نديرو 3 ايكغيك ناقص 6 غتولي ناقص 3 ولا ناقص 3 ايكغيك. كملنا ليكسبرسيون بي. هذا هو ديفلوبمون ديال ليكسبرسيون بي.
l'expression C est égale 7 facteur moins K plus 10. Donc, عندنا le facteur 7 واحد المرة غنضربوه مع K, المرة الثانية غنضربوه مع 10. Voilà, donc 7 fois K, puis 7 fois 10. Donc, كملنا la distributivité au niveau des parties numériques. يعني هزينا فقط الأرقام بدون إشارات. هزيت 7 و K و 10. هاد ناقص وزائد ما نشوفوهمش نهائيا. حتى نكملوا la distributivité au niveau des nombres, غنرجعو نديرو la distributivité au niveau des signes. فوالا. دونك بالنسبة للسبعة عندها الإشارة زائد، K عندها الإشارة ناقص، زائد مع ناقص ناقص. 7 عندها لو سين بلس، 10 عندها لو سين بلس، بلس افيك بلس بلس. دونك دابا درنا لا ديستريبيتيفيتي او نيفو دي سين. فوالا دونك كملنا دابا ديفلوبمون. دابا غنمشيو نديرو سامبليفيكاسيون ولا غيدوير، غنمشيو نبسطو هاد الكتابات. دونك ايتيغال 7 فوا كا سي 7 كا، غيبقى لينا ناقص دونك سي موان 7 كا، بلس 7 fois 10 c'est 70. Et voilà, c'est terminé pour l'expression C. L'expression D est égale 4 facteurs moins H moins 5. Donc, le facteur, c'est 4. On va H. On va 5. Voilà, donc c'est 4 fois H, puis 4 fois 5. وبالتالي كملنا la distributivité au niveau des parties numériques. D'abord, on va la distributivité au niveau des signes. Donc, le signe de 4, c'est plus. Le signe de H, c'est moins. Plus avec moi, c'est moins. Le signe de 4, c'est plus. Le signe de 5, c'est moins. Plus avec moi, c'est moins. Voilà. D'abord, on va réduire. Donc, égal moins 4H. لأن 4 في H هي 4H. Moins 4 fois 5, c'est 20. Et voilà, c'est terminé pour l'expression D. Passons à l'expression E. Donc, E est égal moins 11 facteur 4 moins Z. Donc, le coefficient اللي عندنا هو 11 ولا ناقص 11. Donc, غنديرو توزيعية ديال 11 على هاد 4 و Z. Voilà, donc égal غنديرو la distributivité au niveau des nombres. Donc, غنضربو 11 في 4 puis 11 fois Z. Donc, 11 fois 4 puis 11 fois Z. بالنسبة إلى distributivité au niveau des signes عندنا 11 عندها لو سين موان، 4 عندها لو سين بلس لأنها كاين في لو بروميير تيرم. موان افيك بلس سي موان. بالنسبة ل 11 فوا زاد، 11 عندها ناقص، زاد عندنا ناقص، ناقص مع ناقص زائد. فوالا إيكال دونك 11 فوا 4 اللي هي 44 مع ناقص، ناقص 44 زائد 11 فوا زاد اللي هو 11 زاد. وكملنا لو ديفلوبمون بالنسبة للإكسبرسيون E. Passons à l'expression F est égal moins 9 facteur moins 8 plus n. بنفس الطريقة السابقة غندير la distributivité au niveau des parties numériques. Donc غنضربو 9 في 8. بعد ذلك غنضربو 9 في n. فوالا. دابا غنديرو لا ديستريبيتيفيتي او نيفو دي سين. 9 و 8. 9 عندها الإشارة ناقص، 8 عندها ناقص، ناقص مع ناقص سي زائد. 9 و ان، 9 عندها ناقص، ان عندها زائد، ناقص مع زائد ناقص. بيان دونك ايكال هاد الزائد اللي كاين هنا غنتخلصوا منها لان كاين في لو بروميير تيرم. غنضربوا 9 في 8 72 ناقص 9 في ان اللي هو 9 ان. غنحيدوا هاد العلامة ديال في. Et voilà, c'est terminé pour l'expression F. Passons à l'expression G est égal moins 8 facteur moins m moins 3. بنفس الطريقة السابقة غنديرو la distributivité au niveau des nombres التوزيعية بالنسبة للأعداد. دونك عندنا لو فاكتور 8 واحد المرة غنضربوه في m، واحد المرة غنضربوه في 3. دونك سي 8 fois m pour le premièrement، puis deuxièmement غنضربو 8 في 3. فوالا. دابا غنديرو لا ديستريبيتيفيتي او نيفو دي سين. 8 عندها الإشارة ناقص، ام عندها الإشارة ناقص، ناقص مع ناقص سي بلس. دابا غنمشيو عند 8 في 3. 8 عندها الإشارة ناقص، 3 عندها الإشارة ناقص، ناقص مع ناقص سي بلس. دونك إيكال هاد الزائد غادي نحيدوه لأنه كاين في لو بروميير تيرم. 8 فوا ام سيتادير 8 ام بلس 8 فوا 3 سي 24. Voilà, c'est terminé pour l'expression G. L'expression H est égale moins
entre parenthèses moins r plus 1. هنايا لو فاكتور اللي خصو يكون خارج الاقواس ما كاينش غير واضح، ولكن هاد ناقص اللي كاين هنايا نقدر نحولوا هاد الصيغه ديال الكتابه الى كتابه اخرى، سيتادير h est égal moins 1 entre parenthèses moins r plus 1، لان هاد ناقص هو ناقص واحد، لان اي عدد نقدر نضربوه في واحد. دابا غنديرو لا ديستريبيوتيفيتي بالنسبه لهاد لو فاكتور اللي هو ناقص واحد. دونك غنديرو لا ديستريبيوتيفيتي او نيفو دي نومبر، يعني غادي نديرو التوزيعيه بالعدد واحد، بوي غنرجعو عند الاشارات. دونك ايكال 1 fois r بوي 1 fois 1. دابا غنديرو لا ديستريبيوتيفيتي او نيفو دي سين، واحد عنده ناقص، r عنده ناقص، ناقص مع ناقص سي بلس. دابا غنديرو واحد مع واحد، واحد عنده ناقص، واحد الاخر عنده زائد، ناقص مع زائد سي موان. فوالا دونك ايكال هاد زائد غنتخلصو منو، غادي يبقى لينا واحد فوا r سيتادير r موان 1 fois 1 c'est 1. Et voilà, c'est terminé pour l'expression h. L'expression k est égale x moins 2 fois 3. هاد l'expression k مختلفة نسبيا على العبارات السابقة. الاختلاف فين كاين هو أنه لو كوفيسيون 3 ما كاينش أغوش، كاين أدروات، ولكن ماشي شي مشكل كبير لأن لا مولتيبليكاسيون اي كوميتاتيف، وبالتالي هاد الثلاثة اللي كاينة أدروات نقدر نجيبوها أغوش. دونك est égal 3 fois entre parenthèses x moins 2. دابا غادي نكملو بنفس الطريقة السابقة، غنديرو لا ديستريبيوتيفيتي au niveau des nombres كأول خطوة. alors est égal 3 fois x 3 في x puis 3 في 2. فوالا دابا غنديرو لا ديستريبيوتيفيتي au niveau des signes. 3 عندها الإشارة زائد، x عندها زائد، زائد مع زائد زائد. دونك هنا وإما نكتبو زائد وإما ما نكتبو ولا شيء، لأن 3 فوا x كاينة في لو بروميير تيرم. فوالا دابا غنمشيو 3 مع جوج، 3 عندها زائد، 2 عندها ناقص، زائد مع ناقص ناقص. Égale 3 fois x, c'est 3x, moins 3 fois 2, c'est 6. Et voilà, c'est terminé pour l'expression k. Passons à l'expression m, est égal 3 facteur 4 alpha moins 5 bêta. غنبداو نديرو la distributivité au niveau des nombres, donc 3 fois 4 alpha, puis 3 fois 5 bêta. فوالا بالنسبة لا ديستريبيوتيفيتي او نيفو دي سين، 3 عندها زائد، 4 الفا عندها زائد، زائد مع زائد زائد. دونك إما نكتبو زائد ولا ما نكتبو ولا شيء. 3 مع 5 بيتا، 3 عندها زائد، 5 بيتا عندها ناقص، زائد مع ناقص ناقص. فوالا دابا غنمشيو نديرو لا سامبليفيكاسيون. دونك غنحسبو 3 في 4 الفا. هاد 4 الفا اللي كتشوفو هنايا، العملية بين 4 و الفا هي لا مولتيبليكاسيون، هي عملية الضرب فقط. هاد الكتابة اون اكريتور ريدويت، كتابة مختصرة. دابا غادي نرجعوها مفككة، غنفتحو الكتابة 4 الفا هي 4 في الفا، نفس الشيء غنديرو ل5 بيتا اللي هو 5 في بيتا. دونك ايكال 3 فوا 4 فوا الفا، لأن 4 الفا هي 4 في الفا، ناقص 3 5 بيتا هي 5 في بيتا. دابا غنمشيو نحسبو 3 في 4 هي 12، دونك كتبقى لينا 12 ديالاش 12 الفا، دونك سي 12 alpha. Voilà, moins 3 fois 5 c'est 15 bêta. Donc c'est 15 bêta. Donc كتبقى لنا 12 الفا ناقص 15 بيتا، وكملنا لو ديفلوبمون بالنسبة ليكسبرسيون ام. ما نقدرش نكملو نحسبو لأن هاد لو بروميير تيرم الفصيلة ديالو ديال الفا، وهذا الفصيلة ديالو ديال بيتا، يعني دو فامي ديفيرونت. L'expression L est égale 2x moins 5 fois moins 7. هاد l'expression L كتشبه في l'expression K، لأن لو كوفيسيون كاين أدروات، ولكن في هاد l'expression L ما غاديش نعاودو نرجعو لو كوفيسيون اللي كاين هنايا أدروات نجيبوه أغوش، يعني غنخدمو أن لا مولتيبليكاسيون اي كوميتاتيف، غنخليوها كما هي، وغنديرو التوزيعية بالنسبة للعدد 7 واحد المرة مع جوج إكس واحد المرة مع 5. دونك إيكال غنضربو 7 في جوج إكس، فوالا بوي 7 في 5. فوالا كملنا التوزيعية بالنسبة للأرقام أو الأعداد. دابا غنديرو التوزيعية بالنسبة للإشارات. 7 مع جوج إكس، 7 عندها الإشارة ناقص، 2 إكس ما عندهاش إشارة يعني عندها زائد، ناقص مع زائد ناقص. دابا 7 مع 5، 7 عندها ناقص، 5 عندها ناقص، ناقص مع ناقص سي بلس. فوالا
D'abord, on va la simplification ou la réduire les expressions. On va les expressions. كما خدمت هنايا غندير التفكيك ديال 2x 2x هي 2 في x donc est égal moins 7 fois 2x c'est 2 fois x plus 7 fois 5 c'est 7 fois 5 غنمشيو نحسبو عندي ناقص 7 في جوج اللي هي ناقص 14 دونك في هاد لو تيرم غادي يبقى لي ناقص 14 x donc est égal moins 14x plus 7 fois 5 c'est 35. Et voilà, c'est terminé pour l'expression L. Passons à l'expression N. On a le coefficient 2. Donc, on va le coefficient على هاد les termes اللي كاينين هنايا. في l'expression N عندي هنايا 3 termes entre parenthèses. ولكن نخدمو بنفس الطريقة ديال جوج ديال لي termes بحال سواء عندي 3 4 5 إلى آخره. فقط غنوزعوا هاد المعامل اللي كاين خارج الأقواس على هاد الأعداد اللي كاينين داخل الأقواس. دونك غنبداو نديرو التوزيعيه ديال اثنان فقط اثنان مع هاد الاعداد بدون اشارات يعني التوزيعيه ديال الاعداد دونك ايتيكال واحد المره غنضربو اثنان في 4 اكس بعد ذلك غنضربو اثنان في 5 ايكغيك بعد ذلك غنضربو اثنان في 7 فوالا كملنا لا ديستريبيوتيفيتي او نيفو دي نومبر دابا غنمشيو نخدمو لا ديستريبيوتيفيتي او نيفو دي سين التوزيعيه بالنسبه للاشارات 2 مع 4 اكس اثنان عندها زائد 4 اكس عندها زائد زائد مع زائد سي بلس ولا ما نكتبو والو لانه كاين في لو بروميير تيرم 2 عندها زائد 5 ايكغيك عندها ناقص زائد مع ناقص ناقص دابا غنمشيو 2 مع 7 2 عندها زائد 7 عندها زائد زائد مع زائد زائد فوالا دابا غنمشيو نديرو ريدوير يعني نسامبليفيو هاد لي زيكسبرسيون دونك هاد 2 في 4 اكس غنديرو التفكيك ديال 4 اكس اللي هو 4 في اكس ضروري غنفكو 4 اكس وغادي نفكو 5 ايكغيك اللي هو 5 في ايكغيك دونك ايت ايكال 2 فوا 4 اكس سي 4 فوا اكس موان 2 5 ايكغيك سي 5 فوا ايكغيك زائد 2 في 7 2 في 7 غنمشيو نحسبو 2 في 4 8 في اكس يعني 8 اكس العمليه بين 8 و اكس هي في فقط بشكل مختصر ما كنديروش العمليه ديال في ناقص 2 في 5 10 مع y يعني 10 y donc c'est 10 y plus 2 fois 7 c'est 14 et c'est terminé pour l'expression n هذه la famille دي x la famille دي y et la famille des nombres ما نقدروش نجمعوا شي واحد مع هذا ولا هذا مع هذا donc c'est terminé pour l'expression n. L'expression O est égale x moins 2 facteur y moins 5. في هاد l'expression O هذا لو فاكتور اللي عندنا اللي هو x moins 2 فيه دو تيرم فيه لو تيرم x وفيه لو تيرم جوج وبالتالي غتكون عندنا دوبل ديستريبيوتيفيتي يعني غتكون عندنا التوزيعيه مرتين واحد المره غنديرو التوزيعيه ديال المعامل x على y ناقص 5 المره الثانيه غنديرو التوزيعيه ديال المعامل 2 مع y ناقص 5 فوالا اولا غنبداو نديرو التوزيعيه بالنسبه للمعامل x يعني غنوزعوا x على y ناقص 5 وهاد الاثنان اللي كاين هنايا غنديرو بحال اللي ما كايناش نهائيا يعني ما غاديش نتخيلوا هنا اثنان فقط نتخيلوا انه كاين x بين قوسين y ناقص 5 دونك غنبداو نديرو لا ديستريبيوتيفيتي او نيفو دي نومبر دونك je multiplie x fois y puis x fois 5 Voilà, d'abord maintenant la distributivité مع le coefficient x au niveau des parties numériques. ما غاديش نديرو ليسين غنكملو نديرو la distributivité au niveau des parties numériques ولكن هاد المرة مع le coefficient جوج وهاد x غنبلعو عليه بحال ما كاينش. Donc je multiplie 2 fois y puis 2 fois 5. Voilà, d'abord كملنا la distributivité au niveau des parties numériques. غنعاودو نفس الخدمه ولكن بالنسبه للاشارات دونك غنقلبوا على الاشاره ديال x فوا y x عندها لو سين بلس y عندها لو سين بلس بلس افيك بلس سي بلس نمشيو عند x فوا 5 x عندها لو سين بلس 5 عندها لو سين موان بلس افيك موان سي موان 2 فوا y 2 عندها لو سين موان y عندها لو سين بلس موان افيك بلس 2 signes différents c'est moins 2 fois 5 2 عندها لو سين moins 5 عندها لو سين moins moins avec moins يعني le même signe donc c'est plus
فوالا دابا غنديرو réduire نمشيو نسامبليفيو دونك ايكال هاد بلس غنحيدوه غتبقى لنا x fois y c'est-à-dire xy moins 5x car x fois 5 c'est 5 fois x c'est 5x 2 fois y c'est 2y donc c'est moins 2y plus 2 fois 5 c'est 10 donc plus 10 voilà donc la famille de xy la famille de x la famille de y et la famille des nombres donc c'est terminé pour l'expression O ما نقدرش نزيدو نبسطو اكثر. L'expression P est égale 2y moins 7 facteur moins 6x plus 5. Donc, في l'expression P عندنا أيضا double distributivité توزيعية مرتين. واحد المرة غنديرو التوزيعية مع لو كوفيسيون دو y c'est-à-dire 2y غنوزعوه على ناقص 6x زائد 5. المرة الثانية غنديرو التوزيعية مع لو كوفيسيون 7 c'est-à-dire غنضربو 7 fois moins 6x plus 5. Voilà. Donc غنبداو la distributivité مع le coefficient de y donc égal donc هاد 7 غنبلعو عليه غنضربو 2y fois 6x voilà puis 2y fois 5 voilà كملنا la distributivité au niveau des parties numériques ديال le coefficient de y دابا غادي نبلعو على 2y ونمشيو عند 7 غنديرو لا ديستريبيتيفيتي او نيفو دي بارتي نيميريك يعني التوزيعيه بالنسبه للاعداد مع المعامل 7 دونك غنضربو 7 في 6x فوالا بوي 7 فوا 5 فوالا كملنا لا ديستريبيتيفيتي دوبل جوج المرات واحد المره درناها مع جوج y واحد المره مع 7 بالنسبه لي بارتي نيميريك دابا غنمشيو عند لي سين دونك عندي 2y و 6x جوج y عندها زائد 6x عندها ناقص زائد مع ناقص سي موان جوج إيكغيك مع 5 جوج إيكغيك عندها زائد 5 عندها زائد زائد مع زائد زائد 7 في 6x 7 عندها ناقص 6x عندها ناقص موان افيك موان سي بلس دابا غنمشيو عند 7 فوا 5 7 عندها لو سين موان 5 عندها لو سين بلس موان افيك بلس دو سين ديفيرون سي موان Voilà, d'abord nous allons la simplification des expressions. Nous allons simplifier les expressions. Donc, rendez-le la décomposition le terme de y. اثنان y اللي هو 2 في y. نفس الشيء بالنسبة ل 6x اللي هو 6 في x. 2 y 2 في y. و 6x نفس الشيء أيضا هو 6 في x. Alors on a moins 2 fois y fois 6 fois x. 2 y هو 2 في y. 6x هو 6 في x. 2 y 2 fois y fois 5. Puis plus 7 fois 6x, 6x c'est 6 fois x. Moins 7 fois 5, 7 fois 5. D'abord, nous allons donc égal le signe moins. Donc, غيبقى لنا moins لأن هنايا كلشي بوزيتيف. Donc, فقط عندنا واحد ناقص يبقى ناقص. غنضربو لي نومبر 2 fois 6 c'est 12. Puis y fois x c'est-à-dire yx ou bien xy. y في x هو x في y لأن الجداء تبادلي دونك غتبقى لنا ناقص 12 xy فوالا بلس 2 فوا y فوا 5 غنضربو 2 في 5 نفس الشيء لأن الجداء تبادلي غنضربو يعني أي عدد مع أي عدد الترتيب غير مهم دونك 2 في 5 هو 10 في y هو 10 y دونك بلس 10 y بلس 7 فوا 6 فوا x 7 في 6 42 donc 42x donc plus 42x moins 7 fois 5 c'est 35 donc moins 35 et voilà on a la famille de xy la famille de y la famille de x et la famille des nombres donc c'est terminé pour l'expression P. La dernière expression L est égal x moins 9 facteur y moins 7 moins x. نفس الشيء عندنا دوبل ديستريبيتيفيتي واحد المره غنديروا لا ديستريبيتيفيتي مع x وغادي نساوي 9 واحد المره غنديروا لا ديستريبيتيفيتي مع 9 وغادي نساوي x دونك غنبداو بلو كوفيسيون x وغادي نساو نهائيا هاد 9 اللي كاين هنايا alors on commence donc x fois y puis x fois 7 puis x fois x. Voilà, donc كملنا لا ديستريبيتيفيتي مع لو كوفيسيون x. دابا غادي نسدو على x وغادي نمشيو عند 9. دونك 9 fois y puis 9 fois 7
puis 9 fois x. Voilà. Et alors, on a terminé la distributivité au niveau des parties numériques, سواء مع لو كوفيسيون x ولا مع لو كوفيسيون 9. دابا غنمشيو نديرو التوزيعيه بالنسبه للاشارات. دونك x مع y، x عندها زائد، y عندها زائد، زائد مع زائد سي بلس. x مع 7، x عندها بلس، 7 عندها موان، بلس مع موان سي موان، دو سين ديفيرون. x مع x، هاد x عندها بلس، وهاد x اللي كاين هنايا في لو تخوازيام تيرم عندها موان، زائد مع ناقص ناقص. دابا 9 مع y، يعني غنتقلو لو كوفيسيون الثاني، 9 عندها ناقص، y ما عندهاش الاشاره يعني بلس، موان افيك بلس سي موان. 9 مع 7، 9 عندها موان، 7 عندها موان، موان مع موان سي بلس. بوي غنمشيو عند 9 مع x، 9 عندها موان، x عندها موان، موان افيك موان سي بلس. فوالا. دابا غنمشيو نسامبليفيو لي زيكسبرسيون. دونك ايتيكال هاد بلس غنتخلصو منو، غادي يبقى لينا x في y سيتادير x y، موان x فوا 7 سيتادير 7 فوا x لان الجداء تبادلي، و 7 في x اللي هو 7 x، دونك ناقص 7 x. موان x فوا x، عندي هنايا لي بويسونس دو لا ميم باز اللي هو x، لي زيكسبوزون كاين واحد، دونك غنديرو موان غنحتفظو بلا باز اللي هو x، غنجمعو لي زيكسبوزون واحد زائد واحد اللي هو 2، دونك موان x كاري. فوالا. 9 فوا y سي 9 y، دونك موان 9 y، plus 9 fois 7 c'est 63, donc plus 63, plus 9 fois x c'est 9x. D'abord نشوفوا la simplification, نزيد une simplification. Donc عندنا la famille de x y, la famille de x, la famille de x carré, la famille de y, la famille des nombres et la famille de x. Donc عندي جوج ديال لي تيرم من نفس النوعيه اللي هما ناقص 7x زائد 9x. غنعاود نرتب هاد لي تيرم باش نجمعوا هاد ناقص 7x مع زائد 9x. Donc est égal moins x carré moins xy moins 9y moins 7x plus 9x plus 63. رتبت فقط هاد لي تيرم اللي كاينين هنايا، بديت باكبر اكسبونسون، اكبر اس x كاري، بوي درت xy، بوي درت y، بوي غيبقاو لي x moins 7x plus 9x زائد 63. اللي نقدر نحسب هما هادو ناقص 7x زائد 9x، وبالتالي هاد لي تيرم، هاد لي 3 تيرم غادي يبقاو ليا بثلاثة، دونك موان x كاري موان xy موان 9y ناقص 7x زائد 9x. غنحسبو، نبداو بلي كوفيسيون. عندي ناقص 7 زائد 9، خسرت 7 هاد المرات، ربحت 9 هاد المرات، دونك عندي الربح اكبر من الخسائر، وبالتالي غادي يكون عندي الارباح سيتادير بلس بلس كوا غنديرو 9 موان 7، 9 موان 7 سي 2، دونك بلس 2x. 9 ناقص 7 جوج، غتبقى ليا x لان كنحسبوا 7 ديال x و 9 ديال x، وفي اخر المطاف غتبقى لينا زائد 63. وبالتالي انتهت هذه الحصه.